ايثما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله غير يقعقع كني ومليح. نهار هذاكم دكخ بريوش ايطاليا لاغوسة ايطاليا يتزدا سبحان الله سيا ضبط تصويت وخاص ندمين تشامرات كينت الصبح الطاس الزبداد فارينات مجارين قاعق نخدي الداث كومي يسيد سبحان الطاس شارك اختي دي كيتشنت كوماسيخ بسم الله كيخ كيلو فارينه زعما كنت زين كيلو وها كنت زين المقدار كيخ نشكيخ كيلو كيخ ربي كيخ شت نجمرح كيخ كاس نسكوا هذا 150 غرام السكر كيخ 2 تشيرين فاني نورمالمون تقندايس الليمون قشر الليمون ثوينو ودي تتنشا حاجه الليمون حاجه دي جارح الليمون تاكين تعجب بس فاني الوقت كيخ فاني هاد كثرتان تنجاي الخماره يصغن حيت الصمود باش هذا يسمم مليح يخصص هذا يسمم مليح حيت زدام البونج اذا سيجنا رضو باش ما تسنتني والله يراك كامل البونج اذا سبحان تمني خداش نتاع عجبها سويتما غاري 660 غرام نشفاي 660 غرام نشفاي تزدنيشان 660 غرام نشفاي ازاس السف الخماره باش هذا يتسمم ذيها غاري 160 غرام من الزبده غتحازخ من بعد حتى ذيك شويه تمزو عادي اذا صايك الزبده صافي كيخ فارينه كيخ كاس كيلو فارينه كيخ كاس السكر 150 غرام كيخ مش سقاني والنير مرح كيخ 2 تشغلين فاني لا فاني خابعانت متجارين كنيت مرقه كني ونيك جات 2 3 يوذن وهذيك غير زين كيلو حيت ديك خربي نيك جايس سينيك طام قران طعمه كي خابعانت متجارين كي شوت نرخج تنجتم قرانت نرخج مني حيت رخج تزدا سبحان ذي بريوش دي من ديما ذي كاطو تزدا سي الصباح تخاوض شويه مليح هذا كي تخاوض خشفيني قاعه 660 غرام نشفاي هاد خاوض من يوزغن قاعه تخاوض خي قويه باش هذه خاوض صافي هاد شفيني تمجاريني قاعه سينتي ارنتي تخافي اسويت هذا شنتي عجبها الطاس نجي عجبايا الطاس صافي كي غاس الخمار هاني جات كومونسا تسميمد اتخاوض مي واخاش نتصاري قشوز مع بوت قصوفو ساتارخ قخدي ماشينا حتى قخدي ماشينا يثيد غارخ صافي غير قبل خصك كنت تمر مسمنات تكونتي وين تجمع انت مين سوفو كنت حتى فهمت تواريد يبدل الكولور عاد اذا صافي كنت الزبده صافي قنشات الشيخ قخدي ماشينا سويت ما قضي ماشينا على مي يبدل الكولور تواريت ممشي كوا حيت الزما خاص كوخ تقساي فوس توارنت بشي كامر مسمنات يا خو شويه تخر مسمنات توارنت هي هذا 160 غرام من الزبده وجوات كيس خشق برزيني بيرا حيت التوخت قسخت صافي قيت تفسي الزبده انت تفسي سورتو قوخت شفاي حما خصها تسحم انت شفاي وتكنت وذا سما صافي سويت ما تعرف ماشي ناي توك حيت توارنت وزماخ قوخت قثوا سيخ ديس الزبده وها اثار ماشي ناي توك صافي اخديني ماشينه كويت سيت في ديس الزبده نقاعه ترى مي فسيتو نمشي كاثي ثيناثين يقاثيو ثوف يوف مره يتوفد مره حيت يقوا مليح تورا تمشي كاع فوالا صافي روخا تسمونخ تزديا خويا ويرسق شي كفاس صافي حيت يقوا مليح شخيش تبانيوت كي خدايس شتش مراتش باش ودا يفرسق دايس بديت تعجبها يمد خاغرو منيخ من ما كيخدك خدايس زشت بدي دي ثبانيوتني باش مي تغسل خسيري دخت يهون خافات الساعه ودا يرسق واشتي روخا ادشتي مش سقان كي خاصو تنزج تقع باش يترسق ممي كان خاص غيخو ميدايري وهذا سيرسق اخاصك خرج ميكا قلت خاصي ميكا ميكان كوزينه نخمش ما هكا السحمي خفاره نقيت 130 دوغري
ايش شوت نتمينوثين سخسي غاس يجيخ يجا يحمى شويت وها يستصديس روخا ادك مش سقان ابغاي فازاونت متجارين اوراق حتى يخلا كريم ني صاك خا اخر لا كريم باتيسري عبعت متجارين اوراق على حسب شحال ثقينت مرة ثقينت كيلو قد عبعت متجارين اوراق تزدسنيشان عرض روش فاي كيلو ازيني ترونو شفاي يتزدنيشان مرة ثقينت عرض سقان نبريوش وها يقنت ازيني ترونو شفاي ازيننس 250 غرام وشفاي غاد قلت مرة قنت ازين صافي كي خدا يسباني مرة تعجب باش نت الليمون احسن قنت يسقشا الليمون كيسيم هذا شفاي نيني خدقشا للشنيخ نش كي خدا يسباني نشتي تداتي لين شومي تعجب الليمون وها صافي غتسخط ميلونجيخ مليح اش فايده صمد ويحميشه اذا غاك لا كريم غاري مايزينا هاك خابان جايين مايزينا عماط خابان جايين مايزينا عماط كوزيني يترو نشفاي صافي توالد باش يدس شويه تقصح باش مي تاك دي بريوش هذه طف باش هذا يتسيح صافي روح تخاوض مليح سخل خشفيني ذا صفار خشفيني مره من بعد خلاص خشفي مره يا تخلو غازاديو قيم تحرش ولا كتيني قيم الطاف نص حيت يرسق دغيا يحرق قيم تحرش حتى يذكر تورنت اي قات يذكر صافي عقب لا كريم صافي ما عقب من لا كريم اتكسخ خاصك ميكاني خاص تسخ تواري انت تاع كونتاكت ميكا اي لا كريم باش هو يتكسق شواط اش غادي يصمد مش سقان بريوش نيس يصافق تسمم اسمين عرين خوزين ساعات فران حيت جا السحميخ شويه توارنت سوي حميشه يطاس ني كنت 30 دوغري زعلو اول زكامي غاتكونسا كنت 30 دوغري غادي حما ساسن طيس هذا خير صافي هز الصف خرجزني مره ماشا يجن نغروم نبريوش ذا سبحان الطاس قصخت ناين باش هذا يعذر تقارصخ مش ما خصص كنتو قصي وقارص نشي نهار مني يعجب هذا سكيخ اخي يفقد موافع الشجاط كنيت كلش جن مش يخص هذا سي ديكوراسيون الناس مش ما خص هذا سكنت شي عجبايا من قيت موافع الشجاط باش تعمخ يزدا سبحان الطاس بريوش وطاليان تاع حرامين يتزدي الصباح زريخيش طاليان تقيت يقيخ يعجبايني عساكي شتي تشارك خراك نيت مروه تقنتشا اموني باش تقنت قارصخ يا خو ميتري تقارص تخمي تقارص البونجي تقرح حسيت كش طورنت حيت اذا سيك الشورين الطاس هذا خريقه ثيك الشورين وتقارص انت ويا الطاس تاع دي الزداد قارص انت على حسب خمي تقارص غرو من تشنيفت طورنت شويه يقا شويه غرو من تشنيف صافي غتقص خامو دي شاويض نميين غتقص دي شاويض زسني غتقص من تقصص رمدس خمين تقصص رمدس عادي دي شاريط نموس تكخت شاريط ديال الوسط صافي غادي الدار نخمو ديال الوسطني خاص السكيخ ازينني اسك خموس كاوطه شاريط ديال الوسط اتقربخ هذا السكيخ باش سقان هذا السكيخ زين نسمو صافي تقيم تقصص ختمو تقطع شعرتين تقربخ ايوا انا تخاوض خواش يفض تعجب هي تخاوضنت اش ندير فخ ان شاء الله اش ندير سيسويت ماذا سبحانه خاص ندمين شي غير ما يعضاب
في الصباح متري تننيت كي جنا ريحه مبريوشه سبحانك فاران غير غير اش انتي سمم وصافي يخصص هذيك مليح نعاد جواس وماشي ناعس ثغروت قثيك صافي هيك خمارة يمينة تقسسخ يستك تشاريت الوسط حيت يا خويا هاف يتكا قفوسي كا حيت يوزر شويت لا حيت كنا من ما نقوتي سنايك خي حنجان كنا من هاك تحجي بس او عشيت غاس نقوتي نزاس ونقاومي تا واحد نزيلي كل اي ميدي تتفخ حاجه تصبحان تقاسه كي شتي تشاركخ صافي قصت مره وهاد خصني فوفارن تنرشي غادي نوفارن جاكي خسارو جاكي خاص ديجا هنا تورنت قطيس ليطاش نوفارن نورم اساس خاص بريوش صافي قارص خاوت النونيت هي تقص دي شاويضن امين السنا عاود تقص تينا مين تي مزيانين باش تسقي النونيت صافي بريوش قضا سبحان الطاس ولا كتاني الزواق كوريج ممشي سي تعجب هي الزواق كوريج مش خصك مش سقي خي فايضه سبحان توانت مش حاري يوزع شويه تسمو جيبو الزاد القرص خبز الزاد يوزع شويه خصك نقص نطو فارن وها فارن خصو تقنتبو تيمسي تقنتبو حمويه الطاس شوف انا نسحمي غنمشي سقان غير 200 دوغري يسهوي اختي دغا 175 175 صافي جي اختي غادي شويه مرة تفهمت سويت ما الطريقه ما باش تسقي غادي ندير فخ كيف عبان تشفيت فارينه وخصص باش تيسيو الزرني غادي يسقصح صافي قيخت كفارن عريخ فارن قيخت 30 دوغري جختا مني حما وتسخسي خشا عريخ دايس يسمم حتى راه ميسمم قاش نت بريباري لي بوش لا بوش نيش نقيخ لا كريم اللي جات حرش خو كسرون ثاني قصاص خمروخا قيخ دايس كونفيتور نجمش ماشي كونفيتور دابريكو توانت عمرت كونفيتور ما خص طعمان تمشي سقان كونفيتور دو فريز نيخ سنيتيلا نيخ من زي ما خصن فوالا اتعمر خمين مره لا كريم ني عاود باتيسري ميك تسميد مرضو فين تسمدي يقيع عبوز توان انت قصح حرشنت سنين صنجشت حرشنت حتى هذه في غادي يعقبها بلاصه النص توان تقراصا مين سوفوس باش هذا يق بلاصه دير وسطوها باش هذا يق بلاصه لا كريم مع لا كريم صافي لا كريم ني عمر دي لي بوش مالو واش ندبو لي بوش كنت غير صنجشت وصافي كنت صنجشت لي بوشين صيخند شي علي اكسبريس خربيز كامين تصيغ شي علي اكسبريس دي طابي شميه لا شميه شنو 3 نورو ضبي عاود قندي كارفونا قندي لو كلير مي ولاك تاني شي علي اكسبريس يا خاص احسن عرفت كرامين تحوط دير وسط تبريت دير وسط اطمخ مي غازيت مي كوان يفقد باش سقنا اما فانش الشجاع يزد سبحان الطاسه سويت ما صافي رو خدش تخشت متجاتش هذا استخدم الدجاج اتقص تكمر سوفازن تنجا اشمرر ذو النورا غتشخا مني كيف تفاصو ما غاس شوت نشخد باش سيتي راه ريح ننت متجاري كس نطورا غني خاص جي نتا مين تحرش نتا مين تزد كيف وفيخ تزد كيف الوغ برامون ندخش مرار نسوي تحرشخ امين تحرشخ مليح ويخص تحرش مليح تكسر بانسو مره
الوغ غاش ندبر بانسو تيجو معصوم نرشيغ السوبالا توري الشغل عصفني فالسن تيري جديد بروبر يتفصنت واش تطسنت دي ثمجاتش دهنت الزايس كوري جني تك على حساب من غاس البانسواتني غاخصن دو خادر ماشي انورو هاي سكان 20 دورو يسكن صافي زدان خماره ما خصص ضوان تجنجلان خصص ضوان جوزيه راز نيخ قوي طراز نيخ قنتاست نشني غاسات غاس زيت غاس سكوا من بعد هذا سكوا وصافي قيخت عادي عمر خصها تقص نتضا مزيان خمانيني عادي تقسخناش نيخي مغانيخ كوريجين ممشي حاسه ممشي سي تعجيب هذا سيق فرنسا فقتي حما البغيوش عم خفنت توارد موفنت توارد موفنت مجدوسين صافي كي خنت سويت مقفراني قيمت خزانت حتى فنت ميني زواغ يتفغدي فسوس ليجي اطس مرق مليح خصها هذيك مليح وصافي توارنت يتوز ديابوب تمني ان شاء الله داكم يعجب بريوشي يقيخ نهارا تمني خاصو يثما هذا يتجم لايك هذا لايكي ملا فيديو تمني هذا تابوني مع غوسات الريفيه كتعمد ندخل كلوشات النساء دو فيديو هزكو اخت تعقب تشمراتش عسابوني يا بارطاجي نتقخ الاصدقاء نشنط اسويت ما مرات خصنت توارنت غيني تفق يرسق غوايا ويا زمشي توارنت مشي كاع فيران هذا اخر مره امبريوش للمغازا يزد سبحان الله توارنت مي ممشي ديوسا يفسوس توارنت مشي كاع يا ضبط تصليجي تاكور قفوسي تاكور توارنت غرسخ شويه تا مومي يتاكور داش نتعجب الطاس مني خاصويت ما داش نتعجب وتنتج نتاي كومونتير مرات خصنت مرحبا بكم كلشي غوساتي الريفيه صفرح نتايا سويت من بديت الجنت مش سقان تجنتاي كومونتير تنتاي جامي تجنتاي ما عجباش نخوش نتعجب جنتي كومونتير مرات زدت ندير شي حاجه ناني تسوداي هذا الطاس نحوايجي غاساسخ عافاك انت سويت ما يثما كلشي تمني ان شاء الله فيديوهات تزامس حد هنا هي داكم يعجب يا ثورتنا ان شاء الله واتتم شان جمعي ابوني مرات خصم جمعي لاك مروات ابوني مشى مرحبا بكم كلشي غيتماسوا يتمارفيين مرحبا بكم علشان غوسات الريفيه راكم تبارطاجي راكم تشارك كلها من تقري تعوينو تمني ان شاء الله غير يعجبكم هذاكم مني خاورتنا ان شاء الله بصحتكم كلشي عورتنا بسلامه.